حنيفي. هلو. بون انا ديما تنبدا تنهضر باقي ما بداش اللايف حيت كنخليه اليوتيوب. Bonsoir les amis, je suis désolée pour le retard. Je suis tellement désolée على التعطيله. اليوم الاثنين راكم عارفين القضيه صعيبه شويه، الانسان ما كيساليش بكري. ما عرفتش شكون غنجاوب اليوم، انا ما عقلتش الناس اللي قلت لهم غنجاوبهم راه صيفط لهم ميساج. عطيني قرا هذا الماء والماء ما كاينش. بونسوار بون جو كومونس. اللايف كيتقطع وما عندي ما ندير لك لا كونيكسيون اللي فيها شي مشكل، جو بو ريان فير، ما عندي ما ندير، نمشي نقول لهم يخدموا لنا الكونيكسيون. بونسوار لي زامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ تو فا بيان؟ لاباس عليكم؟ كي داز عندكم نهار الاثنين؟ كلشي لاباس عليكم؟ شتا تعاودوا؟ خليكم لي بون انا غنهبط لي كومونتير عاوتاني باش ما يديروش لي الطيران ونقرا عاوتاني كنقرايا في لي كومونتير. غادي نبدا بالموضوع ديريكتومون. جافي برومي لواحد البنيتات انني غنبدا بواحد لو سوجي عاود هو الاول غنهضروا عليه ومن بعد جو في باسي لي زيسويس اللي غادي نقرا بور اوجوردي. لو سوجي كو جي شوازي اوجوردي اللي انا وجدت لكم ليه شي حويجات، خصني غير نلقى فين وجدتهم. اي سون لا ils sont là, il y a encore ça, je sais pas où j'ai mis l'autre feuille, mais bon, le sujet c'est comment surmonter un divorce ou une séparation, parce que finalement le divorce ou la séparation ça revient au même, surtout de nos jours في ايامنا الحاليه راه الطلاق ولا واحد الحاجه اللي طوندونس، ولاو الناس تيطلقوا بزاف. دونك انا ما غنهضرش على الاسباب الطلاق وكيفاش ما ديريش تطلقي، مي غادي نهضر بوكو بلوس على من بعد الطلاق اشنو كيجيك سواء كنتي راجل ولا مراه، باسكو لو ديفورس راه عنده اثار جانبيه على الراجل كيف ما عنده اثار جانبيه على المراه دو لا ميم مانيير، غير كل واحد فيهم كيفاش كيعبر على داكشي باش كيحس في الداخل ديالو تو سامبلومون. دونك انا غادي نهضر اون جينيرال عاود، الا بقيت كنهضر بصفه بنت بزاف راه حتى انت الا كنتي ولد وكنتي في نفس لا سيتوياسيون تقدر تحط راسك دير الاسقاط في لا سيتوياسيون تو سامبلومون. دونك طلاق او لا سيباراسيون سي اون بروف لي ماشي سهله، لي تري ديفيسيل، اون فا با سو مونتير، كنكونوا كنعيشوا في واحد لو ريتم ولا واحد لو ستيل دو في، واحد الطريقه كنكونوا تنعيشوا بها ما تنبقاوش تنعيشوا بها تتبدل، يعني بحال هذاك ليكيليبر اللي عندنا في الحياه كيتزعزع واحد شويه. غير هو عاوتاني سا نفي با دير كو تجربه ديال الطلاق ما غاديش نقدر نوقف منها انا على رجلي باغ لا سويت، لانه حتى في الدين ديالنا اللي هو الاسلام بغيت نشير لواحد النقطه، ملي كندير ريفيرونس للدين الله يعطيكم الستر، جو نو سوي با اوبليجي انني ندير الخرقه ونلبس جلابه وندير الزيف باش نهضر معاك فيه. كل واحد تيتخشى في قبرو بوحدو، هذه واحد النقطه. ثاني نقطه، الاركان الاسلام الخمس راه معروفين وكنا متفقين عليهم، الا كنت متبرجه او لا كنلبس باسلوب او اسلوب اخر. اول حاجه هذه الحاجه كترجع ليا انا بوحدي، ما كترجع ليك لا انت لا انتي، وبوحدي غندخل في هذيك شبر وربعه الصباع، ما غيدخل معايا فيها حتى شي واحد. الا كان غيدخل معايا فيها شي واحد ديك الساعه il va me dire شنو نلبس وشنو كيفاش واش ندير المكياج ولا ما نديروش. هذه اشاره كنت باغا نقولها، سي نورمال انني كندير هذه الاشارات في الاول باسكو سي نوفو، جاتوندي با اننا غادي نوليو ان جور تنديروا لي لايف وكاينين دي جون كي مغيغارد وانا ما تنعرفهمش، حيت لي لايف الاول اللي كنت كندير تنقولها وتنركز عليها وتنأكد عليها سيتي بور صحاباتي، بيورمون بور مي كوبين، داكوغ. واخا يكون الانسان ما دايرش الزيف او لا مثلا كيدير المكياج او لا مثلا راه يقدر تكون لافوا ديالو العمل ديالو مع الله سبحانه وتعالى احسن من ديالك انت اللي بخرقتك وما كتنوضش على الصلايه. وممكن الانسان يكون كيلبس بطريقه اكس ولا ايغريك، هو كيعرف ربي فين كاين وانت ما كتعرفوش، هو تيحط راسو لسيدي ربي يصلي وانت ما كتعرفوش، رغم انك تتلبس لباس اسلامي واصلي وداكشي ديالكم. دونك انا تو سكو جو دي هو الانسان ملي كيشوف شي حاجه بحال هادي ملي كاع بغيتي تهضر ودير ان كومونتير، مو جو بريفير تقول سيري الله يهديك الله يرد بيك دعوات زوينين الله يعفو عليك،
هادشي زوين مقبول، شويه ديال لا بوزيتيفيتي. الاسلام ديال الكلمه الطيبه، دين المعامله. راه 95% ديال الدين، الا ما بغيتش 90 حتى ل 95% ديال الدين راه معاملات. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دو مومون كو انا في الحريه ديالي ما تنقيش الحريه ديالك، ما تنقربليكش، ما تنخدشش لك البصر ديالك بشي حاجه ما يمكنش تشوفها، ما تنستعملش كلمات غتخدش لك الودن ديالك. كيف ما انا كنحترمك كنتوقع منك انك ترد ليا نفس الشيء. حتى لا بغيتي تنتقدني، moi la critique constructive je prends, hein. Du moment que j'ai mis mes vidéos en public, là, je sais qu'il y a des gens qui vont me critiquer et je sais que je peux pas plaire à tout le monde, mais tout ce que je demande c'est الهضره بالادب، شويه ديال الصواب. الله يعطي لكم الستر. هادشي اللي بغيت نقول باش نرجع للموضوع ديالي اللي هو سورمونتي الديفورس، اللي هو كيفاش تخطاي مرحله الطلاق، كيفاش تخرجي من المرحله ديال الطلاق. حيت بزاف ديال العيالات كيطلقوا وكتوقف لهم حياتهم. علاش؟ لانهم تيكونوا سلبيين، وبزاف ديال الحوايج تيكونوا غنجاوب عليه وفي ميزور مع هادشي اللي كنهضر عليه. التجربه ديال الطلاق كيف ما كنت كنقول، ربي كيف ما دار الزواج دار الطلاق. ملي كنوصلوا للمرحله ديال الطلاق اولا المرحله ديال اننا غادي نتفارقوا، يعني ما بقاتش العشره، يعني ما بقاش عندنا علاش غنبقاو مع بعضياتنا، يعني اون ا ايسيي تو لي مويان بور ايتر انصامبل مي سا نا با مارشي. ملي كنكونوا جربنا درنا كاع الوسائل باش نبقاو. الا رديتوا البال انا الا قلت شي حاجه بالفرنسي تنرجع نقولها بالعربيه، راه سي جوست لابيتود والطريقه ديال الهضره وخلاص. دونك كنت كنقول ان الانسان ملي كيبغي ملي كيطلق كاينين بزاف د الحويجات تيخصهم يديروا مع راسو باش يقدر يفوت هذه المرحله ويقدر يافونسي في حياته. لا بروميير دي شوز باش نخرج انا من هذه القوقعه ديال الطلاق ونبدا حياه جديده، جو سوي اوبليجي دو شانجي ما في. انا من الحتمي عليا انني نبدل الحياه ديالي. شنو هي نبدل الحياه ديالي؟ راه عرفت انكم تقولوا لي او تشوي تري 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 مارونت، كيفاش غنديروا نبدلوا هذه الحياه ديالنا ما بين الليله ونهار. بدل الحياه ديالك ماشي هي بدل والديك وبدل دارك ولا سير طلع للجبل شري المعاز ولا نو، سي با دو تو سا. انا كنهضر على بدل حياتك، هي انك غادي تدخل راسك ان دوك لي زاكتيفيتي اللي كنتي كديرو بارافون في لا في دو كوبل، لو كوتيديان ديالك في لا في دو كوبل غادي يتبدل اوجوردي، سا فا ديفونيغ اوتر شوز. حيت اصلا ما عندكش الاختيار. حيت كون كان عندك شي اختيار اخر ممكن نمشيو معاك فيه، ما عندكش الاختيار الوحيد اللي عندك هو انه كيخصك تبدل الحياه ديالك. كيفاش غادي دير باش تبدل الحياه ديالك؟ بيان ايفيدامون الانسان كيدخل راسو يلشاس كاع دوك لي زيدي نيجاتيف كيحيدهم. انا اول حاجه بديت بها قلت ان الحلال حتى هو حلو سيدي ربي، ان ابغض الحلال الطلاق. ما عرفت واش قلتها صحيح في الاعراب ولا ما قلتهاش، وانما سي با ان تروك سلبي حتى لهاد الدرجه هادي، يعني فيه شويه الايجابيات. حيت ممكن نكون كنت انا مع هذاك الشخص وما كنتش مزيانه. كيفاش انا غادي ندير باش بعدا نلقى لا موتيفاسيون باش نبدل حياتي؟ ديك المره لو باساج اللي حطيت كنت كنقول دير ورقه دير فيها داكشي اللي خايب، دير داكشي اللي خايب ودير حتى داكشي اللي زوين، باش تبقى عندك لا بوزيتيفيتي في دماغك، باش تقدر تافونسي، باش تقدر تشوف لو نيفو لو نوفو ديبار فين كاين، باش تقدر تزيد لقدام، باش يبان لك هاد البدايه الجديده فين كاينه. واهم حاجه في الموضوع هي انك خصك تحبس او لا تحبسي من انك تتعيشي في الماضي، لانه من بعد ما انا كنقرر نبدل حياتي حيت ما عنديش شي حل اخر، سي بون جو مو سوي سيباري مع لا بيرسون، الحاجه اللي كتجي موراها ديريكتومون سي كو خصني نقطع لو ليان افيك لو باسي. ما نكونش جالسه مع راسي ونقول شتي لو سامدي كنت كنخرج انا وياه، شتي كنا كنمشيو نديرو لي كورس انصامبل. لا، راه هذاك الشيء فات، ما غاديش يعاود يرجع، ما عمرو ما غادي يعاود يرجع. حتى دوك لي كونفرساسيون اللي كتخلي عندك وكترجعي كتقريهم مره ما غيصلحوا لك حتى بشي حاجه، الا ما ضروكش ما غاديش ينفعوك. دونك من الاحسن ليك انك تافونسي في الحياه ديالك وتحيدي الباسي من دماغك، لوحيه ما بقاش عندك ما ديري به، حيديه. من بعد راه غادي نعاود نلخصهم لكم في واحد 6 ديال لي زيتاب. انا جو سوي جوست ان ترين دو بارلي ان جينيرال شنو هما لي زيدي اللي خصهم يكونوا عندك في راسك تو سامبلومون. دونك في هذا التغيير ديال الحياه
باش نغير انا الحياه ديالي كيف ما قلت جو سوي اوبليجي دو شاسي كاع الافكار اللي عندي في دماغي نيجاتيف ونعوضهم بافكار بوزيتيف. منين غنجيب الافكار بوزيتيف؟ الحبيبه ديالي لا ريكونيسونس سي تري اتر ريكونيسونت ولا اتر ريكونيسونس سي تري امبورطون. عندك عينيك عندك رجليك سا سبو كو خرجتي من هاد الطلاق بوليدات سي تري بيان سي تري بون شوز دونك ربحتي شي حاجه منه. عندك صحتك عندك عقلك باقا كتفكري به عندك بزاف د الحوايج يعني سي با لا فين دو موند. اول حاجه الانسان تيديرها بينه وبين راسو هو انه خصو يكون حامد الله سبحانه وتعالى يحمد سيدي ربي على داكشي اللي عنده في حياته حاليا باش ربي يقدر يعطيه حوايج اخرين. حيت ملي كنحمد ربي وتنشكرو على شنو كاين عندي تندوز ليتاب سويفونت سافوار لاكسبتاسيون. جو كومونس ا اكسبتي الحياه ديالي تل كيلي كنبدا كنتقبل الحياه ديالي كيف ما هي دايره توت ساشون كو انا قبلت عوضت لي زيدي نيجاتيف بلي زيدي بوزيتيف. واش فهمتوا ولا ما فهمتوش؟ ملي تنتقبل كنفوت المرحله ديال لاكسبتاسيون المرحله ديال انني كنحمد ربي وتنشكرو تندوز للمرحله ديال انني جو في مفيكسي دي زوبجيكتيف باسكو في لا في ديال لو كوبل لي زوبجيكتيف تيكونوا ا دو. دونك انا دابا جو سوي توت سول اولا انا جو سوي تو سول غنبدا نحط الاهداف ديالي اللي بغيت نوصل لهم بوحدي وانا كشخص واحد. عافاكم نقول لكم واحد النقطه باش ما ننساهاش. العيالات اللي كيطلقوا اولا الرجاله اللي كيطلقوا كيكونوا عندهم لي زانفون وباش ينساو تيمشيو تيعطيو بوكو دامور لي زانفون بوكو دافيكسيون يسون. راه ولدك اولا بنتك فاش كيكون قدامك وتتكون انت في الداخل ديالك تو فا با بيان وغير تو في سامبلون كنتايا مزيان راه كيحس بها هذاك لونفون تيحس بها حيت يا ان ليان باغون ديال كاين واحد الوتر بينك وبينه كيربطك به كيقدر يحس بك فاش يكون طالع لك الدم وكتقدر تحس به انت فاش يكون طالع ليه الدم. انا عوض ما نعطي لولدي انرجي بحال هادي جو بريفير نخدم على راسي عاد باش نعطي لولدي لامور اللي هو خاصو. حيت نورمالمون ملي كنطلق اولا في الحياه كلها اي واحد خاص تكون لا بريوريتي عنده هو راسو. حيت لما كانتش لا بريوريتي هي راسك وما كنتيش انت راسك بالنسبه لك هو نيميرو 1 في الحياه ديالك وبغيتي راسك وعطيتي لراسك داكشي اللي خاصو tu ne pourras jamais تعطي للناس هداكشي اللي خاصهم من عندك. ما عمر الحب ديالك ما غيكون كافي للناس اللي قدامك. ما عمرك ما غتكون انسان ايجابي وكتعطي الناس الايجابيه اللي كاينين حداك. دونك خصني ندير دي زوبجيكتيف في حياتي tout en sachant que انا نيميرو 1 dans ma vie. نعطي لراسي الحق ديال الحب اللي كيستحقو كامل. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ ماشي حيتاش طلقت انا راه خايبه وما زويناش ولا لقى فيا شي حاجه خايبه، لا سي با دو تو سا. انا انسانه كنستحق اي حاجه زوينه كاينه في الحياه، اي حاجه مزيانه كاينه في الحياه كنستحقها. سي فري كو في هاد لو ديفورس كانوا عندي دي طور. اشنو هما لي طور اللي كانوا عندي؟ كذا وكذا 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 وكذا. هادوك لي طور كنبدا تنخدم عليهم. بيان سور لا باسيونس كتعاون. انا الصبر راه تنانسيستي ليه في كلشي، ماشي غير في الطلاق ولا في الزواج ولا في اوتر شوز. الانسان اللي كيوصل هو الانسان اللي كيصبر. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ ديما الانسان يصبر وياخذ الوقت، كلشي غادي يجي مع الوقت. il suffit de se fixer des objectifs. يكفي انك دير في دماغك تحدد لراسك اهداف، وانك تخدم على الاشياء اللي خايبين فيك اللي هما غلط اللي هما ديكلونشاو لك المشاكل في الحياه ديالك باش تقدر تافونسي لقدام. هادشي اللي كاين. قلنا لا باسيونس اي بيان سور ملي كندير هادشي كامل راه جو دوا باسي على لاكسيون. راه ماشي طلقت جو في بروندر ان ان بور فير لو دوي، سي با دو تو لوجيك. راه il suffit de prendre واحد اون سيمين ولا دو سيمين مع راسك. شوف لا جاتك البكيه انا تنعاود ناكد عليها، عمرك ما تحبسي في راسك البكيه ولا تقولي لا ما نبكيش جو في مونطري فيبل. كيف ما كاين الضحك كاين البكا، كيف ما الضحك عنده اثار ايجابيه على الصحه ديالك حتى البكا عنده اثار ايجابيه على الصحه ديالك كونت لو فو ماشي طول طون. حيت ديما من مورا ما كتجي الشتا ويجي الريح تيجي لو بون طون، تيجي الشميشه، تيولي الجو زوين وبزاف ديال الحويجات. عمرك ما تحبسي في راسك البكيه، ضروري تبكي وتبردي قلبك وباسا اوتر شوز اي فيكس توا دي زوبجيكتيف. واهم نقطه تنقولها لك ونعاود ناكد لك عليها في هادشي كامل اللي قلت هو ان لا بريوريتي في حياتك سي توا، سي بيرسون دوتر. انتي هي رقم واحد في حياتك. الا ما كنتيش رقم واحد في حياتك ساش كو ما عمرك ما غتكوني رقم واحد في حياه شي واحد اخر. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟
هادشي علاش بغيت نرجع لواحد الحاجه قلتها في اللايف اللي فايت، وبزاف ديال الناس هضروا عليها بزاف. مني قلت الرابح من المراه والخاسر من المراه، اختي انا كنعاود ناكد لك عليها. انا مراه كنقرر كلشي في حياتي، وتنقرر لو ديغولمون ديال اي علاقه في حياتي. علاش؟ غنشرح لك علاش وغتفهمي. باسكو دو 1 جو مو فيكس دي ليميت، دو 2 جو فيكس دي ليميت بور لي زوتر. دو 1 اللي قلت هي كندير لراسي خطوط حمراء، وكندير للشخص اللي قدامي خطوط حمراء، ماشي بالهوات وبالسرعه، حيت جو سوي اون فام جوبلي جامي سا. اي دايوغ هاد اللعيبه اللي قلت لكم والله العظيم الا كون جي كومونسي ا ترافايي جيتي تري جون، سيتي اون اكسبيريونس كون جافي 15 ans، وكنت خدامه مع واحد السيد الله يذكرو بالخير، سي باس باغ لا سميتو طه، وهاد الخدمه كلها جات باغ كوينسيدونس. جيم با ترو ايطالي ما في مي جو فو دير سا باش تفهموني. كنت خدامه وكان عندي ان بيتي سوسي، سي كو انا فاش بديت الناس خدامين تيديروا لي زوبجيكتيف ديالهم وكلشي، وانا جالسه كي البقره ما دايره حتى شي حاجه، افيك كاع تخرج العينين اللي فيا وداكشي اللي شرحوا لي ما درت حتى شي حاجه. جا عندي هذاك السيد ويقول لي حياتي اسكو جو بو دير ان تروك، قلت له وي ديما، قال لي n'oublie jamais que tu es une femme. Et c'est juste هذيك الكلمه اللي قال لي هذاك النهار فاش هو كان دايز في العشيه. موا جي رياليزي واحد 15، المهم سيتي ان تروك، كنا كنحسبوا لا غاسيو فيها لي رونديفو، ممكن كانوا 15 رونديفو سور 15 رونديفو داروا 10 فونت في هذاك النهار. علاش؟ حيت المراه بالاسلوب ديال الهضره ديالها، بالرقه ديال الصوت ديالها، بالامباكت اللي عندها على الشخص اللي قدامها، بالتفكير ديالها اللي ما تيوقفش، اللي تيبقى غير كيدور، واخا تكون غير جالسه تقدر تكون كتفكر في 4 ديال المواضيع او ميم طون. هادشي كله كيأهلها لانها تحكم في العلاقات وتحكم في حياتها، ماشي غير المراه مي بلوتو حتى الراجل. انا كنهضر على العائلات باسكو جو سي كو 90% ديال الناس اللي كيتفرجوا فيا سو سون دي فام. دونك ما عمرك تنساي كو تو اي اون فام، ديريها في دماغك. انت مراه قاده انك تحكمي في حياتك، قاده انك تحكمي في الناس اللي غيدخلوا لحياتك، وقاده انك تحكمي في طبيعه العلاقه اللي بغيتي تكون مع دوك الناس، وقادره تحكمي حتى في ديك العلاقه من بعد مني تختاري الطبيعه ديالها. خاص غير تخدمي الدماغ ديالك اي تو فيكس دي ليميت اي تو فيكس او زوتر دي ليميت، وما تخليش شي واحد يهرس لك لي ليميت ديالك، حيت لو جور اللي كيتهرسوا لي ليميت هنا راه ما تتبقايش تعتبري مع العيالات. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ Donc ça c'était concernant le divorce. J'espère que je vous ai que جاوبت على داكشي اللي كنتو بغيتو، لانه راه قلت لكم الطلاق سي با لا فان دو موند. دونك ما تبقايش ديري فيها لا فيكتيم وتتكذبي على راسك وتتعيشي واحد الواقع اللي هو ماشي ديالك. عيالات تطلقوا وتزوجوا سيد الرجال من بعد داك الراجل الاول اللي كان عندها، ورجاله تطلقوا وتزوجوا بالعيالات د الفريض اللي ما كانوش عندهم. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ دونك من الاحسن الانسان يدخل دماغه افكار ايجابيه ويخدم على لي زوبجيكتيف ديالو ويخدم على راسو. جو في كومونسي لي SOS. Le premier SOS que j'ai reçu, je sais que t'as pas de morale. الله يكون معاكم. ميرسي بوكو ما شير حبيبه ديالي. بغيت غير نسولك واحد لا بيرسون عارف حياته بنت وحده alors qu'il était divorcé avec 2 enfants وبقى معاها وكيبغيها، ومنين بغى يتزوج بها ماما هو ما بغاتش، دار لي في جهدو والو، واخا هكاك مشى خطبها اي سافروا انصامبل. ابخي وقع له مشكل معاها، جو بونس هي تزوجات بشي واحد اخر، هو دخل في ديبرسيون بوندون 2 ans. دابا شويه رجع لحياته الطبيعيه. ايماجين مي كان عنده 23 ans هو كيعرفها جوسكا 33 ans. دابا جا بغا يخطبني. ما كيسيون اي لا سويفونت، واش في نظرك ينساها؟ يمكن لي نعيش معاه مرتاحه؟ واش كو الدراري صعيب ينساو سيرتو انها ما دارت له حتى حاجه خايبه باش يكرهها والديه اللي ما بغاوهاش؟ ميرسي حبيبه الله يفرحك. نعاودوا من الاول باش نتفاهموا. دابا انت تلاقيتي بواحد السيد، بعدا باش نقول لكم واحد الحاجه على ذكر هاد الام هادي، عافاكم الامهات الجميلات. راه بعض المرات راه تلقاي الخير في هذيك المطلقه وما تلقايش الخير في هذيك اللي باقا عزبه وعمرها ما دارت شي حاجه. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ راه بحال المطلقه بحال العزبه. هذيك اللي مطلقه راه طلقات على اسباب عائليه، راه كتكون طلقات على موضوع اللي هو ما تفاهماتش هي ودوك الراجل المصارن في الكرش وكيدابزوا وكيتخالطوا. دونك المراه المطلقه راه ماشي شي حاجه عيب، راه غير المجتمع ديالنا المكلخ اللي جلس
كيشد هاد الكلمه ديال المراه المطلقه وكيعمرها بشي حوايج اللي ما عنده ما يدير بهم. انا كنعرف نساء مطلقات اكثر احتراما من بنات عزبات تلقيتهم في حياتي. غير باش نتفاهموا على هاد النقطه هادي، الانسان ما كنعرفوه حتى كنعاشرو، الانسان كما كان نوعه ما كنحكمش عليه حتى كنعاشرو. عمرك ما تحكم على كتاب من الغلاف ديالو. طريقه اللبس، طريقه الهضره، ça reflète plus ou moins la personnalité. parce que لا خديت وحده فيكم ديتها لواحد لا بوتيك جو سي با تيبيعوا الحوايج وديت وحده اخرى وعطيتهم 5000 مثلا باش يشريو الحوايج، راه سي با فورسيمون كي فون اشتي لا ميم شوز. لي شوا ديالنا د الحوايج وطريقه الهضره وبزاف د الحوايج يسون انفلونسي باغ نوت بيرسوناليتي. مي فو دوني الفرصه لهذاك الشخص تهدر معاه وتعرف عليه باش تعرف شنو كاين تحت دماغه. حيت الانسان لما جلستيش معاه وهضرتي معاه وتعرفتي عليه راه جامي دو لا في تعرف اشنو كاين في دماغه. دونك هاد السيد هذا كانت عنده اون ريلاسيون اوبارافون مع واحد السيده اللي والديه ما بغاوهاش، هي مشات تزوجات بواحد اخر. هذا الموضوع انا بالنسبه لي كله اللي جبتيه الفوق راه غير عمرتي به لو ميساج. حيت انا نشرح لك واحد النقطه اللي هي مهمه البنات دخلوها لدماغكم، وحتى لا معنا شي وليدات دخلوها لدماغكم. عمرك ما تحكم على شي شخص من تجربته السابقه مع شخص اخر واخا تكون كتعرفو. حيت اش تنقول ما بين جوج الناس حتى شي واحد ما كيعرف شنو طاري. كل واحد في جوج الناس عنده لا فيرسيون ديالو، حتى فاش كتقابلهم بزوج كل واحد فيهم تيعطيك فيرسيون جديده انت ما سمعتيهاش. انا كل شخص كندخلو في حياتي كنتعامل معاه على اساس هو شخص جديد، ما عندي ما ندير بداك الشيء القديم ديالو الماضي ديالو وداك الشيء كله اللي اللور ما عندي ما ندير به. واش يقدر ينساه ولا ما ينساش؟ هاد السيد ديجا دار لو با وجا لداركم باش يخطبك. صافو دغيا دير هاد السيده هادي تقدر تكون كاينه في بالو ولكن سي با ايل كي يفو توا، بغاك نتيا il te veut à toi. دونك نتيا شنو خصك دير في هاد الحاله هادي؟ انا تنقولها اون جينيرال العيالات باش يشدوا راجل ولا باش تبقى مع راجل اولا باش يبغيها راجل يسوفي انها تكون هي امراه، تكون هي المراه اللي هي نفسها. المراه راه فيها بزاف د الحوايج، راه باش نجي نعطيك اون ديفينيسيون دون فام راه سي تري ديفيسيل، سي با دو تو فاسيل اي سا سي ديفلوب او فور يا ميزور. راه المراه راه كنقولها وتنعاودها هي المراه اللي كتهلا في راسها، هي المراه المتجدده ماشي فقط للشخص اللي قدامها. سي جو شانج دو لوك، سي جو مو ماكي اوترومون كل نهار، سي جو شانج دو ستيل مره، سي جو شانج دو كولوراسيون. الا انا كندير الخرقه هكا نطلعها هكا، ملي كنبقى تنبدل انا بيني وبين راسي كنحس بالتجديد وما كنعطي غير الايجابيه للناس اللي دايرين بيا، ما يمكنش نعطي لهم السلبيه. دونك انا هاد السيد جو في مو كونسونطري عليه ماشي بالماضي ديالو، لانه هذيك جلست معاه 3 سنين انا غنجلس معاه حتى يموت tout simplement. c'est ce que je vais me mettre dans la vie dans la tête. هادي الحاجه اللي غادي ندير في راسي. دونك هاد السيد انا غنبقى معاه حتى النهايه وهو مزيان. مثلا جا بعدا راه دخل الدار من الباب ديالها، ما دخلش من الشرجم، جا خطبني، غنحط معاه لي بوين سور لي زين، شوف انا شنو مسلكني فيه. راه تنقولها وتنعاودها، راه ما يمكنش نقول لك انا لا ما تزوجيش بواحد حازق، لا ما تزوجيش بواحد خدام في البنكه، لا ما تزوجيش بواحد parce que ceci là tu es la seule qui pourra décider. حيت انا جو تانفلونسي بالراي ديالي، حيت انا داكشي اللي كنتسنى واللي كانت لي زاتونت ديالي من الراجل سي با فورسيمون خصهم يكونوا لا ميم شوز بالنسبه لي لك انت، ماشي بالضروره يكونوا نفس الحاجه عندك انت. كل واحد فينا لي زاتونت ديالو كيكبروا معاه على حساب كيفاش عاش، على حساب التجارب اللي داز منهم، على حساب الناس اللي كانوا في حياته. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ دونك انا عوض ما نقول واش هاد السيد غيبقى تيفكر فيها ولا ما غيفكرش فيها، جو في بلوتو بونسي ا نوت ريلاسيون. غادي نجلس انا وهاد السيد هذا وما نجبدش معاه سون اكس باسكو سون اكس سا كونسيرن سون باسي. انا ما تنعيش في لو باسي، انا بنت اليوم تنعيش في لو بريزون. انا نهضر معاه على الحوايج كي نو كونسيرن، جو في اسيي دو ديكوفرير اشنو كيعجبو، جو في فير دي زاكتيفيتي معاه نخليه يكتشف معايا لا جوا دو فيفر. غنهضر معاه مزيان ونتهلا فيه ونكون معاه بنت الناس. غنحترم ليه والديه دو مومون كو والديه جاو خطبوني انا، دونك انا مفضله وما قالوش ليه لا. واش فهمتي اش بغيت نقول لك ولا لا؟ يا بوكو دو شوز اللي غادي ديري باش تشدي هاد السيد هذا. وانا تنقولها وتنعاودها، راه الناس فاش يتلاقاو راه ماشي بالضروره يكملوا حياتهم مع بعضياتهم، هاد جوج تلاقاو ما ساهلش عليهم، سي دار بهم ما فرتكوا الجوقه. دونك سو كي كونت اجوردي سي تا ريلاسيون افيك لوي. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ جو ريكابيتول. دونك انتي الاجابه على الاس او اس ديالك هو ان هاد السيد هذا انتي تو ني با كونسيرني بلو باسي ديالو. كونسونطر توا
sur ta relation معاه اليوم. الناس راه ما تيعيشوش في البارح. ce qui s'est passé on peut pas le changer. concentre toi معاه في العلاقه ديال اليوم. كوني مرا باش تكوني مرا. جو te conseille ترجعي تشوفي لا بروميير فيديو اللي حطيت sur ma chaîne YouTube. on fait de la promotion pour لراسنا دايزين تهلا لي فراسك تقفي راسك ما تكونيش تري كولونط. خلي ليه الخصوصيه في حياته. ديري الخصوصيه في حياتك. تهلاي فيه. ديري الحدود ديال الله معاه. تهلاي في راسك. تقفي راسك وخليه يكتشف لا جوا دو فيفغ معاك. راه لي زاكتيفيتي با فورسيمون كنقولها وتنعاودها اننا نمشيو نجلسوا في قهوه نتبندوا ولا نمشيو لان ريستورون نتبندوا. عطا الله لي زاكتيفيتي ما يداروش. بو جوست ابلي مع الصباح ونقول لك يلا نديروا لا مارش مع التسعود. سوا ماغونت ما تكونيش ثقيله على القلب. كوني خفيفه الظل. هادشي كله حويجات زوينين كيخليو هذاك السيد اللي قدامك يكون فرحان حيت هو معاك. حيت ملي تيكون معاك يا كو دي تروك بوزيتيف كي سو باس. ما كايناش شي حاجه نيجاتيف كاع. والانسان في الديسكور ديالو هذه واحد النقطه بغيت نقولها بين قوسين. حاولوا انكم ديما لو ديسكور ديالكم حيدوا منه الحوايج لي نيجاتيف. حيدوا منه الحوايج اللي كيجبدوا الصداع. راه كنقولها وكنعاودها. راه يقدر واحد يكون داخل مثلا راجلي داخل معطل عوض نقول له شيري تعطلتي كيسكي سي باسي تخلعتي ليك. نقدر نقول له فين تعطلتي كنتي مع شي وحده اخرى. راه جوج د الهضره عندها نفس المفاد. غير هذيك الاولى احسن من هذيك الثانيه. وهذيك الاولى غتخليه يقول لي شنو كاين. وانا راه غناناليزي. انا راه جو نو سوي با بيت كنرضع في صبعي. ولا كنت انا مرا وقاده علاش هذا الراجل غيخرج يقلب في الزنقه. ولا هذا الراجل انا كنت مرا وقاده وخرج قلب في الزنقه. صيفط الزمر عند مو او سويفون. سي فاسيل. سي با ترو ديفيسيل. سي با ترو كومبليكي. خاصك دابا انت قبل ما تتزوج ولا تصاحب ولا دير كواك سو سوا في حياتك عارفي راسك غير انت اشنو بغيتي. حيت لو جوغ اللي غتعرفي انت شنو بغيتي مني تكون الوضع ما مسلككش ما تجلسيش فيه. ماشي واحد جالس وسط الماء موسخ وتيقول لك علاش الوسخ كيطرش عليا. وانت خويا راه جالس وسط الماء موسخ. راه الا ما بغيتيش الوسخ يطرش عليك خرج من تما. راه حتى واحد ما شادك. واش تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ كسوا كنتي راجل كسوا كنتي مرا. والله يسهل عليكم الحبيبه ديالي. انا اللي نقدر نقول لك لو باسي راه سي لو باسي. انت قلتيها بفمك. كونسونطر توا سور لو بريزون اي لو فيتور. C'est méchant ce que tu fais toi. كنت حمس. يا ربي عجل البنات راه وحق الله الا مشيتي تنبدا نضحك. بعض المرات تنبغي نحماق. كنت كونسونطرا مع الهضره حتى كنبدا كنقول شي حوايج كاع ما كاينين. فيتير. يا ربي وسمعتو لو فيتير. عاجي وقطع شي واحد هاد لي فيتير غادي نتشوه في العالم. ما عرفتش شكون هما دوك. نسيت على الشخصيات اللي كانوا كيقولوا الفيتير. ميم لي جون افيك موا تيضحكوا عليا. دونك جو كومبرون لا ضحكتوا عليا نتوما. الكونفيتير حقيقي هاد الهضره اللي كتقوليها وفاء. concentrez-vous sur le futur. راه المستقبل راه مهم بزاف. ما تبقاوش ترجعوا للور. خليوكم في الحاضر. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ عيشوا الواقع. وراه اصلا الانسان فاش كيتلاقى مع شخص اخر ما كيعطيش فرصه يعاود ليه الماضي. لانه الماضي داز. ميرسي بوكو زكريا. الماضي داز. سكي باسي. ما عمرك دير ترجع للور. ما عمرك ما تبقى تشوف اللور. الله يعطي لكم الستر. ديما شوفوا للقدام وكونوا بوزيتيف في حياتكم. بوزيتيف في حياتكم وخدموا الدماغ ديالكم. نرجع نطلع لك القلوبه حيت غتليفوني بلي كومونتير وانتم تقولوا لي في الهضره الزوينه. سالو حياه. جيسبر كو تو فا بيان. شفت لي فيديو ديالك سور تيك توك فريمون عجبتي. الله يحفظك ليا. ندخلوا للموضوع. جوست اون كيسيون. بغيت نعرف طون اوبينيون على ان سوجي او دي بروبليم. واش كيخلق
الكوبل الفرق بين السن 10 سنين حتى 15 عام، مع العلم ان جدودنا وبزاف د الناس تزوجوا كاين فرق السن بيناتهم، ولكن في العصر ديالنا دابا واش خاص يكون. المهم انت كتهضري على فرق السن وجبدتي جدودنا، انا غنجبد لك جدودنا وغتفهميني. جدودنا كانت عندهم 1 زائد 1 كتساوي 2، ما كتساويش 3 وما كتساويش 4 وما كتساويش 5. ممكن انه كانوا حالات كيساويو 5 و6، انا ما سوقيش فيهم، حنا تنهضروا اون جينيرال. الفارق د السن، انا العمر بالنسبه ليا كيبقى رقم على الورق، ما كيعنيش انني عندي 60 عام pour être marrante جو سوي جون. وعمرني ما نقول لكم العمر ديالي حيت بالنسبه لي شيء شخصي، واصلا راه عيب سي امبولي تسول مرا على عمرها، راه حشومه، راه عيب تجي عند مرا وتقول لها شحال في عمرك. الناس اللي كيبقاو يكتبوا لي هذا السؤال هذا تحت الفيديوهات ديالي وتحت الصور ديالي، راه عمرني ما غنقول لك شحال في عمري. دونك العمر كيبقى رقم مكتوب على الورق. ملي كنهضروا على ان كوبل جوج د الناس غيتزوجوا، سو سون لي زام اللي كيتزوجوا، سو سون الافكار اللي كيتزوجوا، سو سون لي بروجي اللي غنديروا انصامبل اللي غادي يتزوجوا، سو سون لي زوبجيكتيف ديالنا بزوج اللي غادي يتزوجوا، سو سون العائلات ديالنا اللي غادي يتزوجوا، ماشي الاعمار ديالنا. راه الرسول صلى الله عليه وسلم اللي هو القدوه ديالنا، اللي هو رقم واحد اللي خصنا نتانسبيراو منه، راه تزوج بمراه كبر منه. تفاهمنا ولا ما تفاهمناش؟ الانسان باش يتزوج راه تنقولها وتنعاود نكررها، سي با ترو ديفيسيل اي سي با ترو كومبليكي. تيخصو يجلس هو الاول يعرف اشنو باغي في هذه الحياه، اشنا هما لي زاتونط ديالو في هذه الحياه، فين باغي يوصل في هذه الحياه، باش يعرف يختار الشريك ديالو في الحياه. الا انا ما عارفاش راسي شنو بغيت، راه ما غنعرفش نختار الشريك ديالي. اذا انا اختاريت وعرفت راسي اشنو بغيت في الحياه، راه ما غنمشيش عند واحد انا باغي نبني عماره وهو باغي يريبها، ما غنمشيش عنده. راه فاش غيقولها لي واخا عجبني، راه ما سهلش الله، غنعطيه باتساع نخليه على خاطرو، ما غنمرضوش في حياته فقط حيت انا وياه ما عندناش نفس الفكره او لا با لا ميم فيناليتي. الا سي با بوسيبل، ما يمكنش، حيت الناس مخلوقون سيدي ربي كاملين باش يكونوا تحت خدمتك انت او انت. الا راه الاختلاف لا يفسد للود قضيه. مثلا تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ تلاقينا ما تفهمناش، je peux te garder comme un ami, je peux te garder comme une connaissance. الحياه كدور لا غوتور، ديما تنجيو تحت سبابط هذوك اللي كنعيروهم وتنتخاصموا معاهم. هادشي راه بار اكسبيريونس تنعاودوا لكم. شحال من مره تنبلوكي الناس، حيت انا صافي واحد 3 ans ou 4 ans j'ai arrêté de bloquer les gens. Pourquoi je te bloque aujourd'hui؟ علاش؟ حيت انا معصبه وطالع ليا الدم، ما تجيش في دور سيمانه كنلقى راسي محتاجاك. تفهمنا ولا ما تفهمناش؟ وكنلقى راسي انا بديك الانافه اللي عطاني الله سبحانه وتعالى وداك حب الذات، ما تنقدرش نعيط لك وما تنقدرش نقولها لك، وتلقى راسي تنقلب ومقاتله نقلب على حاجه اخرى. لا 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 لا، طلقنا كاع اون غيست اون بون تيرم. صاحبتي تخاصمت معاها، اش غادي نقولها؟ شوفي حبيبه، انا ما بقاش مسلكني ولا غنسلل شوكتي بلادم ونخليها اون غارد نو ليميت، وما عنديش نبلوكيها ولا علاش تبلوكيني. دونك الانسان، باش نرجع للموضوع اللي كانت كتهضر عليه البنت معانا، كنسرح معاكم، كنبقى تنهضر حتى كنوضر الافكار. داكشي اللي كيعجبوني لي فيديو كنليميتي راسي في داكشي اللي بغيت نقول. ملي كندير لايف كنسرح في الهضره. العمر كيف ما قلت بوغي كابيتولي كيبقى رقم مكتوب على ورق. كيف ما قلت الزواج هو الزواج ديال الافكار ديالكم وديال لي زام ديالكم وديال الوالدين ديالكم وديال بزاف ديال الحويجات. قبل ما تخرج او لا تخرجي تزوجي، عرف راسك اشنو كتسنى من الشريك ديال حياتك، شنو هما لي زوبجيكتيف اللي عندك في حياتك، لانه لا بريوريتي بور توا نيميرو 1 دون تا في سي توا. دونك لا بيرسون اللي غادي تجي باش حتى هي تكون في حياتها نيميرو 1 وتعاونك وتعاونها باش تبقى انت ديما نيميرو 1 وتبقى هي ديما نيميرو 1. هذا هو الحب، هذا هو التعامل، هذا هو اللي كيخلي العلاقه تمشي لقدام، والتعامل هذا هو اللي كيخلينا نحترموا الخصوصيه ديال بعضياتنا، والتعامل هذا هو اللي كيخلينا نحترموا بعضياتنا، والتعامل هذا هو اللي كيخلي العشره طوال. اما ديك تجي السلام عليكم دخلوا الشكري في العكلي، راه كتخربق القضيه وكينوض صداع الشرفه. داكشي راه كنقولها وتنعاودها، داك الشكري في العكلي وجيب منواله يولي راجلك، وما كاين حتى وجه للتشابه بيناتكم، هو تيشرق وانت كتغرقي، هو تيقول السما زرقاء وانت كتقولي السما في الغوز. هو اللي عمر لينا العرس الحامض ولا المحاكم ديال الاسره. وراه كنقولها وتنعاودها، تياكلوها غير الدراري ولا لي زونفون في التالي. سي فري كو لا سيباراسيون بعض المرات كتكون هي لو ميور شوا بور لي زونفون.
Mais écoutez-moi, les enfants, ils ont besoin d'être avec leurs parents, les deux, la maman et le papa. Le foyer كيتكون من جوج د الحوايج، من ام واب. خصك ديري احسن اختيار باش الاولاد ديالك ما يتكرفصوش في الحياه وانت ما تكرفصيش، وانت خصك دير احسن اختيار باش انت ما تكرفش ووليداتك ما يتكرفصوش. Parce que ça sera la femme de ta vie ou là ça sera l'homme de ta vie avec qui tu vas partager les objectifs et les responsabilités et les enfants et les familles, les deux familles. D'accord. انا عندي واحد القوله شهيره كتعجبني كنت كنقولها للبنات، حيت دابا نتوما الرجاله عطاكم الاسلام القوامه، دونك تنقولها لهم ديما: راجلي فلوسو فلوسي، طوموبيلتو طوموبيلتي، وماما الا درت معاه هادشي كامل راه ما يمكنش ما يكونش معايا مزيان وما يكونش ظريف، حيت تنقسم معاه كلشي. تنقول لك ماما فلوسي وفلوسي، راه نهار غيكون عنده المشكل في الفلوس راه غيلقاني، راه نهار غيكون عنده مشكل في طوموبيلتو راه نقدر نعطيه طوموبيلتي عزه، ولاني انا على من نهار يكون عنده المشكل راه انني مستافده. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ حيت هما والله تظريفين، خصكم تعرفوا كيفاش تاكلوا لهم دماغهم. وحق الله ما تنكذب عليكم. اغزلتي. زكريا الغزال الزوين الوليد، سمعني الغزال ديالي. القوامه جات من موراها كلمه الانفاق. داكوغ، ما غاديش نقدروا نتفقوا لانه اصلا الدين فيه 5 المذاهب وكل مذهب فيه زباله العلماء وكل عالم كيغني بغناه. قال لك اذا اجتهد العالم فاصاب فله اجرين ولا اخطا فله اجر. تفهمنا ولا تفهمناش؟ دونك حنا كل واحد فينا كينعس على الجنب اللي يرتاح، كل واحد فينا كيتبع الانسان اللي كيريحو كيقول ليه الهضره اللي بغا. انا بدماغي بالنسبه لي انت كرجل باش تكون قوام عليا وتكون عندك القوامه، كاينه عندك في حاجه وحده، هو انك تكون مزوج بيا، خاصك تصرف عليا لانك زوجي. نقدر نعاونك نفرش لك الدار، نقدر مثلا خسرت لينا الثلاجه ما عندكش الفلوس نشريها، نقدر ندير لك مثلا مره في العام جو بروبوز انا لو فواياج ونخلصوا عليك، نقدر نشري لك دي كادو، نقدر ندير لك بزاف ديال الحويجات. ولكن انت كرجل باش انا نحترمك ونقدرك ونحطك فوق راسي ونقول لهم راجلي هو سيد الرجال، اش خصك تكون؟ خصك تكون راجل بمعنى الكلمه، ماديا ومعنويا. يابا البنات غنحيد اللايف وغنعاود نديرو حيت باغا نحطو في يوتيوب، ولا ما درتش ليه بحال هكا غادي يضيع ليا اللايف باش نكمل معكم الموضوع. خليكم لي عرفتي اليوم لي كومونتير غزلان وانتم غزلان وانتم فنين وانا كنحماق عليكم كاملين.